السلام عليكم حبايبنا متابعين فصالات فيكة. رجعنا وياكم بفصالات تجنن جديدة تخبل. طبعا والخياطات رسلن علي صور مال فصالات ما مطروقة، عاشت ايديهم، وان شاء الله يوم لكم تتعلمون مثلهم وتخيطون مثلهم. هاليوم طبعا اكثر الخياطات دزننا هاي البوسترات مال صور، يعني عم تشوفوها وتتعلمون طريقة فصالها. تشوفون الابداع مال خياطاتنا يجنن. ان شاء الله يوم لكم. ما عليكم لا تكملون الفيديو الاخير وتعطونا like. طبعا والما مشتركة ويانا تشترك هسه ويانا بالقناة، تستفاد من الفصالات هاي اللي تخبل والفيكات اللي كلش حلوة، وطبعا تعطينا تعليق حلو تشجيعا لنا. شوفوا بنات الفصالات اليوم والابداعات مالتهن ولا اروع. هنا طبعا هذا رياضي دار مدار لاستيك، كان نزلته على القناة مالتي البساطة في الطبخ والخياطه، بس هي ضايفت له حزام. وهنا البساطة كلش حلوة ضايفت له لمسه. وهنا طبعا الدراعة تعتبر كلش حلوة. هنا هذا من الفصال راقي كلش يجنن، وقلت لكم يعني ما يحتاج شرح لأن الفصالات كلها بسيطة وحلوة، وأدري بكم تحتاجوها بهذا الشهر كلها. ما عليكم تكملون الفيديو الأخير ومو تنسونا بال like والاشتراك. تحياتي لكم طبعا، وراح اترككم حفظ الرحمن ورعايته، تكملون الفيديو للآخر.